السلام عليكم شباب، كما وعدتكم قبل بانه غادي ندير فيديو على تكستورينغ ديال الروبيني. الاول حاجه اللي غادي ندير دابا غادي نحاول ندير لا موديليزاسيون ديال الروبيني بالسرعه، من بعد ننتقلوا للمرحله ديال تكستورينغ.
اذا على بركه الله مني كملنا الموديليزاسيون هي هذه المرحله النهائيه ديال الموديليزاسيون. هذا هو الشكل النهائي. من بعد الان غادي ننتقلوا للمرحله ديال التكستورينغ اللي هي المرحله اللي يطلبون عليها مجموعه من الاخوه باش نعطيهم او نديروا واحد الدرس عليه. على اي الخطوه المواليه اللي غادي نديرو غادي نمشيو للشادين، غنكليكيو على هنايا، غادي نقسم ليكرون على جوج ديال لي بارتي. اول حاجه غادي نحاول نشئو واحد نيو ماتيريال. من بعد غادي ندير شيفت ا ونقلب على كولر رامب. هنا بطبيعه الحال غادي نختار اللون اللي غادي ندير الروبيني، اللي غادي نختار فيه مثلا واحد اللون اللي غادي يكون خفيف بهذا الشكل هذا، واللون الاخر اللي غادي يكون مغموق عليه شويه. كليكيو هنايا ونطلع هذه واحد شويه، نقول تقريبا بحال هكا، بحال هذا الشكل. نجر هذه هكا، نجر هذه واحد شويه. من بعد غندير لا دوبليكاسيون ديال الكالر رامب بشيفت دي، هي هذه. غادي نغير لا كولور ديالها، نحاول انا ندير واحد اللون غامق واحد شويه على هذا، قريب شيئا ما اللون البني. وغادي نقلب على اللون الاسود، اللون الاسود هكا بهذا الشكل. اذا باش نجمعوا هاد جوج ديال الكولور خاصنا واحد ليليمون اللي سميتو كولور ميكس ار جي بي. هذا غادي ندي ديريكت الباز كالر، الكالر غادي يمشي للكالر الاول ثم الاخر للثاني. بالنسبه للشكل هو كالتالي، غادي تلاحظوا معايا بانه تيبان لي بانه مات. في الحاله اللي غادي نلقاه مات يعني بطبيعه الحال خاص يكون فيه شويه ديال يعني الماتيريال ديال النحاس. غادي نمشي للميتاليك، غادي نحاول ندير فيه واحد 0.655 بالضبط، يعني تقريبا بحال هذا الشكل هذا. بالنسبه للسبيكولر غادي نحاول نطلع واحد شوي، وبالنسبه للرافنس غادي نهبط بها واحد شوي. اذا بطبيعه الحال الشكل ديالي يعني ما تيبانش بانه راه بالنحاس، ولكن غادي نبقاو دقيقه نحصلوا على النتيجه النهائيه. اذا المرحله المواليه شنو هي غادي نمشيو نجيبو تاني واحد كولر رامب، نمشيو كونفيرتي كولر رامب ونجيبوه لهنايا. لا كولور اللي غادي نديرو هنايا غادي يكون شيئا ما قريب اللون، يعني الاصفر ولا اللون البني، المهم مفتوح شيئا ما. ثم اللون الاسود نجرو حتى لهذا المكان هذا، نجر هذا حتى لهنايا. من بعد غادي نمشي نجيب واحد تكستورينغ، غنمشي للتكستور وندير نويز تكستور باش على الاقل يعني تبين لنا هذاك لا تكستور اللي كاينه في النحاس اللي تيبان يعني قديم شيئا ما. غادي نديها الفاكتور، من بعد غادي ندير لا دوبليكاسيون ديال هذا، شيفت دي نديرو هكا، وندير لا كولور اللي تكون قريبه شويه الرمادي هكا. وهنايا غادي نحاول ندير اللون الابيض بهذه الطريقه هذه. هذا الابيض بطبيعه الحال غادي نجيبو شويه لهنايا للجنب، وهذا نقربو للوسط. من بعد خاصني ندير البامبر، ولكن واحد المساله اللي باقي عندي فيها اشكال هو ما عطيتش واحد القيمه بالنسبه يعني النويز تكستشر. هنايا
غادي ندير بالنسبه للسكايل غادي ندير واحد 43 وبالنسبه للديتاي غادي ندير فيها واحد تقريبا واحد 16 هنايا تقريبا غادي نقول ندير فيها واحد 4 تقريبا على اي. بالنسبه للاخرى غادي نحاول نخليها واحد ونخليه هنا واحد وهنا تقريبا ديك جوج. دونك غادي نحاول نجمع هادو بعدا. اولا نمشي نجيب يعني ندير هذاك الغولييف يعني في سميتو في الروبيني. غادي ندير البامب ماب يعني فيكتور بامب ماب وغادي نحاول نربط هذا البامب ماب مع النورمال. هنايا غادي نحاول نجي الكولر رامب نديها الهايت وثم هذا نديه الستريم. فبطبيعة الحال غادي يكون تيطلب واحد شويه ديال الوقت وغادي يبان لكم بانه شيء ما ولا فيه واحد تكستور باين هنا في الحاله فاش يبان لكم الروبيني لانه ما قريبش اللون. حاولوا ضبطوا الالوان هنايا تضبطوها مزيان يعني على ما تشوفوا اللون المناسب وديك الساعه مازال. اذا هذه هي الطريقه اللي درنا. من بعد غادي نحاول نجر هادو نجرهم شويه للخلف وندير نزيد واحد الميكس شايدر نمشي للشايدر نمشي للميكس الشايدر نديرها هنا. بطبيعة الحال غادي نضيف هنا الوان اخرى يعني غادي تميكسا مع هذا اللي غادي ندير فيها الجلوسي. غنمشي للشايدر نيت نمشي للجلوسي وهذا بطبيعة الحال غادي نديروه هنايا باش ينزل الاخر سميتو لا بارتي الثانيه. دونك المرحله الاخرى هي غادي نحاول نجيب هاد التكستور هادي ندير لها شيفت دي ونجرها لهنايا نربط هاد الكالر بالكالر ديال الرايت ديال الجلوسي مزيان. دونك بالنسبه لهنايا غادي نحاول نصغر القيمه ديالها واحد شويه على الاقل نخلي فيها واحد شويه. لا تلاحظوا بانه شويه بشويه هو تيبان. غادي نزيد بالنسبه لهاد التكستورينغ غنزيدها بالنسبه لهاد الكولر رامب غنزيدها النويز. غنمشي للتكستور نويز تكستور ونربط هاد الكالر هنايا غادي نحاول نكبر القيمه شيئا ما تقريبا كما درت في الاولى تقريبا واحد 41 وهنايا غندير فيها 15 وهنايا جوج. الا تلاحظوا معايا هنايا شوفوا ملي تنغير القيمه ديالها يعني راه هنايا اوتوماتيكمون تيبان لكم تتبان الروبين. وراه بطبيعه الحال كاين هناك طرق اخرى اللي ممكن تشوف بها انت هاد الاشياء اللي تدير انت. ممكن تسيليكسيوني مثلا النويز تكستور تكليكي على كنترول شيفت وكليك يعني اوتوماتيكمون غادي يعطيك اشنو هما الحوايج اللي تدير نتايا واش غتزيد واش غتنقص والامور كلها هي. دونك نكليكيو على هنايا باش نشوفوا الشكل ديالو. تيبقى لنا يعني تيبان لنا بانه باقي فيه شويه ديال البامب لانه خاص يكون بلاصه اللي فيها شويه الحروشيه وبلاصه اخرى اللي غادي تكون يعني ليس يعني غتكون ملسه. غادي نعاود نجر شويه وندير واحد الميكست شايده شيفت. هاد الشيفت دي غادي نحاولوا نجيبو
نجيبو تاني واحد اخر. غادي ندير الجلوسي نيت، يعني بالنسبه للجلوسي غادي ندير بي ونسيليكسيون لا بارتي هادي وغادي ندير هكا ونطلع. بطبيعه الحال هذا مغاديش ندير ليه القيمه اللي غندير، غادي نحاول نوصلها حتى للنص. بالنسبه لا تكستور غادي نحاول نجيبها هكا نخفف شيء من اللون. هنايا بالنسبه لهذا اللون الاسود ممكن نبدلو لواحد اللون اللي هو غادي الخضر غامق شويه بهذه الطريقه هكا. دونك الى كان غامق غادي يكون نازل شويه بحال هكا سي بون مزيان. غادي نطلع هذا واحد شويه هكا. بالنسبه للقيمه اللي غدير هنايا حاول دير واحد 4 مثلا في سكايل ديتا، يعني نديرو فيها تقريبا واحد 2. هنايا نديرو 0.2 مثلا. ديك الساعه نشوفو حنايا سميتو التكستور كيفاش غتطلع لنا. نربطو هذا الشايدين تاني وغادي نشوفو الشكل كيفاش غادي يطلع. الا تلاحظوا معايا دابا بدا تيبان هذاكشي. هانتوما هذا غادي مثلا ممكن نقصوه هنا في هذه الحاله، نقصو شويه ديال التكستورينغ هنايا. تيبان لكم ردوا البال دابا لانه تيتزاد واحد اللون هنا. الا رديتو البال شوفوا هنايا، يعني هنا بغينا نزيدو شويه، ممكن تنقص هكا شويه صافي. نجيو لهنايا ونكليكيو ونشوفو الشكل ديالنا. لانه الا بان لك شويه معيق بزاف حاول ترجع به شويه للخلف، تيبان لك الروبيني شيء ما قريب الى الحقيقه. دونك المهم هذه هي الطريقه. غادي نحاول نطبق نفس العمليه على هذه الاجزاء الاخرى. غادي ندير كليكي هنايا وهنايا عاد باش هذا هو الاخراني طق، وندير كنترول ال وندير ماتيريالز وبغي يبان ليا كلهم يعني بنفس الكولور صافي. وبالنسبه للروبيني عندنا ها هو واش الشكل ديالو اللي تيبان لكم دابا. وانتم بداو لكم يعني ممكن تزيدوا بزاف ديال الحوايج، يعني راه كاين اللي تيبغي يدير ثاني نقاط اخرين مثلا هنايا ولا شي حاجه بحال هكا راه ممكن. يعني بغيت تزيد شي نقاط راه كاين تيكونوا شي نقاط هنا لتحت ممكن تزيدهم. مثلا باش غادي تزيدهم غنسيليكسيونيو مثلا التكستورين ديالنا، غادي نجيو لهنايا ونديرو سيليكسيون هاد لا بارتي نيت، ندير هكا شيفت دي وندير نغير شي كولور، ندير شي حاجه هكا. دونك غادي نزيد لهنايا ندير فاكتور. إلا تلاحظوا معايا بأنه هذا هو الشكل اللي عطاني، ندير هكا هكا. ممكن هذا ردو كحل، هذا ردو بيض، هكا. زيد شويه، زيد هنايا بزاف هنايا. تردو البال دابا شوف الشكل كيفاش طالع من التحت. يعني ضروري خاصو يكون فيه دوك النقاطي يعني على الاقل باش يبينوا لك ان التكستور ديالو راه قديمه بزاف. دونك غادي يبان ليا بانه حسن دابا. في الاخر النموذج غادي يطلع بهذه الطريقه هذه. ممكن تزيد ليه مثلا تزيدوا ليه تيو ولا اي حاجه بغيتو نتوما بالضبط. فبالنسبه للتكستورينغ ها هي
حيت يبان لكم بانه هذا هو الشكل غادي يطلع لكم بهذه الطريقه. نتوما اجتهدوا يعني في الشكل ديالكم، ديروا ليه كما بغيتو نتوما، وراه هي نفس التكستور يعني اللي درنا هذا. يلا السلام عليكم. بالنسبه لي عجبكم الفيديو اخواني ما تنساوش الاشتراك في القناه، ولا كان عندكم بعض الاسئله ممكن تطرحوها في لي كومونتير، ودوري كذلك يعني غادي نحاول نستجب لاي حاجه لاي طلب. وكذلك ما تنساوش تدعموا القناه وتشاركوها مع الاصدقاء ديالكم، وتحيه للجميع.